لو تفكر فيها أسوأ شيء ممكن يصير لك أنت شخصيا بجسمك ومخك اللي الحين أنك تدخل الجنة، وبتتفق معي أول ما أشرح لك ليه. المخاطرة في البيع قليل والربح فوري، وعشان كذا أغلب الناس يختارونه فوق الاستثمار. إذا جاك أحد يقول لو كان معاي 6 مليار بكون سعيد باقي حياتي، قل له لا يا حبيبي غلط، أنت ما تعرف عن إيش قاعد تتكلم ولا بنسبة ضئيلة. أساسيات كيف مخك يشتغل ما تعرفها. السلام عليكم، اسمي عمر الغامدي، وقبل لا أتكلم في أي شيء مثير للجدل بقول لك أنا أتفق معك، الفلوس حلوة، المال هو عصب الحياة، المصاري تعطيك حرية العيش مكان ما تحب، القروش تسمح لك بشكل كبير إدخال السعادة على اللي يعجبك، البيزات تدعم أفكار ما أحد يبغى يدعمها، والدراهم تدهن السيور أفضل من أطلق شحن موجود في العالم. لكن في نفس الوقت الناس تنظر للفلوس على أنها وسخ دنيا وسبب مشاكل وتعاسة. وش السالفة بالضبط؟ وش تقول العلوم عن الفلوس؟ كيف تقدر تجيب فلوس زيادة؟ ليش أنت مطفر؟ وهل الفلوس تقدر تشتري سعادة؟ الإجابة نعم بشروط. ولكن قبل أن نتكلم في المواضيع الحلوة هذه خلونا نشرح وش الفلوس عشان كلنا نكون على نفس الصفحة. الفلوس باختصار شديد كان حل الناس بدال المقايضة. البشر كانوا عايشين على شيء اسمه البارتر أو المبادلة، وهي أن إذا كنت صياد سمك وتحتاج حطب لازم تعرض بعض السمك اللي عندك على الحطاب مقابل الحطب. لكن المشكلة إذا الحطاب ما يبغى سمك يبغى قماش، وراعي القماش يبغى فواكه، فلازم تروح عند راعي الفواكه تعطيه بدل السمك حقك برتقال، بعدين تروح عند راعي القماش تتبادل معاه، بعدين ترجع عند راعي الحطب وتاخذ منه حطب مقابل القماش. والعروس تبغى الولد، والولد يبغى الحليب، والحليب عند البقرة، والبقرة تبغى الحشيش. الله لا يبلانا. أعتقد واضح الإشكال هنا، لازم تشوف أحد يبغى اللي عندك وأنت تبغى اللي عنده، وإلا ما بيتم البيع. طيب وش الشيء اللي الناس كلهم متفقين على قيمته؟ الذهب وباقي المعادن النفيسة كالفضة والحديد والنحاس استخدمت كنقود لآلاف السنين، ببساطة لأنك تبيع ما تملك في السوق مقابل القطع المعدنية وبعدين تشتري فيها اللي يعجبك. وبعد فترة ظهرت مشاكل جديدة، زي أنه صعب أنك تحمل معك معادن، السرقات موجودة بكثرة، فقرر البعض إنشاء بنك مركزي بدائي يقوم بحفظ القطع الذهبية حقتك مقابل مبلغ رمزي. فعلى سبيل المثال لما تودع عندهم ذهب يعطونك ورقة موقعة ومختومة أن لك 10 قطع ذهبية داخل الخزنة. فبعد فترة بدل ما الناس تروح تسحب ذهبها تحاسب فيه بعدين ترجع تحط ذهب مرة ثانية، تحاسب بالورقة نفسها، لأن الورقة المختومة زيها زي الذهب. الحكومات بدأت بطباعة البانك نوت بارتباط بالذهب زي ما ذكرنا مسبقا، ولكن أمريكا خلال حربها مع الفيتنام قررت فصل ارتباط الدولار مع الذهب مؤقتا، وحولت الدولار إلى ما يدعى بالفيات كورنسي، أي أنه لا يوجد ذهب مرتبط بها. وللحين ما في ارتباط. الدولار الأمريكي، الين الياباني، اليورو الأوروبي، الجنيه الاسترليني، وسائر العملات الموجودة حول العالم فيات كورنسي، صدق أو لا تصدق. طيب إذا ما في ذهب مرتبط بها وش يعطيها قيمة؟ يعطيها قيمة أن الناس مستعدين يشتغلون ويجتهدون ويبيعون ما يملكون مقابلها. أوكي، ليش ما تطبع الحكومات فلوس لا نهائية وتوزعها على الناس وتحل مشاكلهم؟ لأنه لو طبعت الحكومة فلوس أكثر من قيمة اقتصادها راح تنهار العملة ويخسر الجميع. طيب ليش تنهار العملة؟ اوكي، شوف انا طولت التعريف وهي بس كانت نبذة، تقدر تتعمق في الاقتصاد في وقت فراغك، لكن بس عشانك بشرح التضخم كذا على السريع وبعدين نتفرغ للمواضيع الشيقة. طيب وش حد الدول انها ما تطبع فلوس لا نهائية؟ شغلتين، التضخم والانكماش. في الاساس قيمة كل الخدمات والمنتجات في الاقتصاد مساوية لقيمة الفلوس. اذا طبعت الحكومة فلوس اكثر من الخدمات والمنتجات الموجودة عندها بتقل قيمة كل ريال. احيانا الحكومات تطبع فلوس اكثر واكثر عشان تلحق تسدد فواتيرها وبعدين تنهار العملة، وهذا يحفز الناس على الاكتناز التعسفي بجمع الأغراض واستحالة بيعها لأن قيمتها أكثر من الفلوس. عكسها بالضبط هو الانكماش، لما الحكومة ما تطبع فلوس كفاية مقارنة باقتصادها. والكثير من الانكماش سيء لأن الناس بتصير تحافظ على الفلوس حقتها وما بتشتري أي شيء. قيمة الريال اللي في جيبك بتضاعف بكرة، أو بالأحرى المنتج اللي بتشتريه ب1000 بكرة تحصله ب500، فإذا اشتريته بتحس أنك ضيعت فلوسك وكان الأحرى بك أنك تنتظر. فالمتفق عليه أن نسبة ضئيلة من التضخم تساعد اقتصاد أي بلد وتدعم ازدهار الصناعة فيه. خلاص اقتصاد، يلا خلونا نتكلم في المواضيع الحلوة، كيف تقدر تجيب فلوس زيادة. في طريقتين في الحياة تقدر تجيب فيها فلوس، البيع والاستثمار. البيع يدخل تحت بيع أي شيء تملكه مقابل المال، يعني أغراض حسية، خدمات، وحتى بعد الوظائف أنت قاعد تبيع وقتك للشركة. المخاطرة في البيع قليل والربح فوري، وعشان كذا أغلب الناس يختارونه فوق الاستثمار. الاستثمار يأخذ وقت أطول، فيه تضحية وفيه احتمالية خسارة، ولكن الأرباح منه كبيرة. خلني أقول لك قصة قصيرة عن صياد سمك في جزيرة غير مأهولة بالسكان. صياد كلمة كبيرة عليه، هو في الواقع رجل يقفز إلى ماء البحر ويحاول يصطاد سمكة بيدينه، وبعد 50-60 محاولة يقدر يصطاد سمكة واحدة تعطيه طاقته اليومية، وهذه حياته.
في أحد الليالي جلس يفكر وعيونه متنفخة من الماء المالح. الله، لو أقدر بس أخلي أيدي أطول كان أقدر أشوف السمك من فوق الموية وأقدر أصطاد كومة سمك في اليوم. فقرر اليوم اللي بعده أنه يضحي بوقت صيده للسمك لتطبيق فكرته الجديدة. راح للغابة يدور غصن قوي، وبعد ما تعب وهو يكسره أخذه للشاطئ. شاف له صدفة حادة وحجر وجلس يحد في الغصن ألين ما صار عنده رمح ممتاز. ارتمى الصياد المسكين على الرمل منهك جائع، لأنه ضحى بسمكته ذاك اليوم لإنشاء اختراعه، ولكن همته كانت عالية لأنه يعرف أن الصيد بكرة بيكون سهل. جاء اليوم الثاني ومع أن الرمح جديد عليه تمكن من صيد سمكتين بدل سمكة واحدة. ما كانت كومة السمك اللي توقعها، ولكن هو فعليا ضاعف دخله اليومي. إضافة لذلك هو يحتاج يأكل سمكة واحدة في اليوم، هذا معناته أنه يقدر يصيد كل يومين بدل ما هو كل يوم يصطاد. واليوم الثاني يفرغه لاختراعات جديدة تجيب له سمك أكثر. تقول قصة حلوة يا عمر، لكن حالتي مختلفة عنه شوي. نشتغل في وظائف، ما احنا على جزيرة مهجورة. معك حق، لكن يمكنك مشغول جدا بصيد سمكة واحدة في اليوم لدرجة أن بحياتك ما راح تصنع رمح. خليني أعطيك مثال أقرب لواقعنا. سعيد وصالح أصحاب من المدرسة إلى تخرجهم من الجامعة. بعد تخرجهم حصلوا على وظائف في شركة عالمية، راتب كل واحد منهم 10,000 ريال في الشهر. سعيد مع أول راتب راح سحب له قرض وطق له بسيارة كشخة أقساطها 2000 ريال في الشهر. استأجر شقة واسعة قريبة من وسط المدينة بقيمة 3000 ريال في الشهر. فواتير الكهرباء والمويه، الغدوات والعشوات، الطلعات والنزلات والسفرات تأكل 5000 الباقية. في آخر الشهر معه صفر في الحساب، لكنه عايش حياة لا بأس بها. صالح كان يعرف قصة صياد السمك المستثمر، فأول ما أخذ الوظيفة استأجر شقة صغيرة قريبة من مقر عمله، أجارها 1000 ريال بالشهر. أخذ له سيارة اقتصادية تمشي الحال عمرها كم سنة بأقساط 900 ريال في الشهر. جواله مسبق الدفع، يحاول ما يستخدم كهرباء كثير، مجموع الفواتير حق حدود 400 ريال. أغلب أكله في البيت ويحاول ما يكب أكل، ومع أنه يحب يطلع يتمشى لكنه حاط ميزانية لنفسه 700 ريال في الشهر على كل التمشيات والتسوق، وفي آخر الشهر يوفر 7000 ريال. مشت الأيام وكل ما سعيد شاف صالح جلس ينكت عليه، يقول له يا أخي وش فيك مضيق على نفسك؟ بتاخذ فلوسك قبرك؟ والله أنك قعيطي وبخيل يا أخي، عيش حياتك. صالح تضايق لأنه يبغى الحياة اللي عايشها سعيد، لكن إيمانه بالاستثمار وصناعة الرمح غلبت على حزنه. بعد ما جمع صالح شوية فلوس فتح له مطعم صغير. دخله من المطعم بعد ما يسدد كل الفواتير 5000 ريال، ومع ان دخله زاد ما رفع الصرفية حقته. بعد سنتين اشترى له دور في عمارة، سكن في شقة وأجر الثانية، واخيرا فتح له محل جوالات واعطى وظيفة لولد اخته. اجمالي دخل صالح من مشاريعه 15000 ريال بالشهر. وبعد 5 سنين من توظفهم جاء اليوم الأسود، خسرت الشركة العالمية واعلنت إفلاسها، فراحت الوظيفة حقت سعيد وصالح. سعيد ارتبك وبدأ يتسلف من الناس عشان يحاول يسدد اللي عليه. حاول يبيع سيارته لكن سعرها طاح للنص لأن عمرها كم سنة. الشقة الواسعة اضطر انه يخرج منها ويرجع يسكن مع أهله، واخوياه بدأوا يسحبون عليه لأنه مطفر وما يقدر يحاسب عن نفسه. صالح زعل لأنه كان يحب وظيفته، لكن ما جاله مشكلة مادية لأنه مشكل مصادر دخله، مالك الشقة اللي هو فيها وباقي يدخل له 15 بالشهر. كلم صالح سعيد وقال له اسمع يا صاحبي، أنا أفكر بتقاعد مبكر واحتاج شخص أثق فيه عشان يدير أعمالي، إيش رأيك تشتغل عندي براتبك القديم وتفرغ أنا المشاريع جديدة؟ ما صدق سعيد حظه وقبل العرض من صاحبه، وبدأ هو الآخر يدخر ويستثمر. الاستثمار أفضل بمراحل عن البيع في المدى الطويل، وأعظم استثمار ممكن تسويه خصوصا لو كنت صغير في السن هو هذا. ممكن تفترض ان لو راتبك راتبين ان 90% من المشاكل المادية حقتك بتنحل. اجار الشقة بتسددها بسهولة، اقساط السيارة ما بتشيل همها، وبعد بيصفالك فلوس تطلع فيها سفرات بدون ما تكترث للاسعار. وهذا الكلام غير صحيح على الإطلاق. أنا يمكن ما تشرفت بمقابلتك ومعرفتك شخصيا، لكن إذا كان عندك مشكلة في صرف الفلوس الزيادة منها ما بتحل المشكلة. طبيعتنا يا البشر أن نعيش على آخر الحبل، بمعنى أن عندنا نزعة لصرف ما في الجيب. بعد الزيادة في راتبك ولو كانت الضعف، تكاليف حياتك بتصير الضعف في فترة وجيزة. الشقة بتطلع منها البيت، سيارتك اللي تمشي الحال بتشتري لك سيارة أجدد منها أو سيارة ثانية، المطاعم والسفرات المحدودة بتكثر، شوي شوي أنت مطفر مرة ثانية وتنتظر الراتب آخر الشهر. الحل هو الاستثمار بعقل، لا يضحكون عليك أصحاب الربح السريع. Good things take time. وعلى فكرة لما تحقق ثروة هائلة السعادة ما تجيك تلقائيا. لو سألتك سؤال وركز معي على صياغته، مستويات السعادة الخاصة بك تتوقع أنها تكون أعلى بعد سنة من حصول أي هذه الحالتين. الحالة ألف تربح جائزة 500 مليون دولار. الحالة باء تصاب بحادث السيارة يفقدك القدرة على تحريك قدميك. الإجابة البديهية هي 500 مليون.
كيف في مقارنة أصلا؟ واحدة ربح هائل والثاني خسارة فادحة. ولكن دراسات سويدية أمريكية شهيرة جدا لرابحي اليانصيب أثبتت أن مستويات سعادتهم تكون أسطورية في البداية، ولكن بعد مرور أشهر قليلة يبدأ الدماغ بالتعود على أسلوب الحياة الجديد، وتعود مستويات السعادة إلى طبيعتها بعد سنة على الأكثر. لاحظ أني ما أتكلم عن المشاكل اللي تجي مع حصولك على فلوس، زي أن أغلب الناس اللي يعرفونك بيصيرون يشوفونك كيس ذهب يمشي، طلبات من اللي يحتاج واللي ما يحتاج، وإذا ما أعطيت أو رفضت أنت بخيل. حسادك أكيد بيكثرون ولو كان عطائك عظيم. الناس تدور عليك الزلة عشان يقاضونك. ولاني بجالس أقول أنك ما بتقدر تحافظ على الثروة حقتك، لأن 70% من رابحي اليانصيب يخسرون كامل أموالهم في أول 5 سنوات، لا ويطيحون في ديون بعد. لا تحسب أن إدارة المال سهلة. أنا جالس أقول إن حتى لو نجحت في المحافظة على قروشك وعلاقاتك بمن تحب بعد حصولك على الجائزة، مستويات السعادة بتبدأ تتكيف مع حياتك الجديدة، لأن الطريقة اللي يشتغل فيها الدماغ طريقة تحفيزية. تحل مشكلة بوم تحصل على دوبامين، تنجز شيء صعب بوم سيروتونين. لا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب. The grass is always greener on the other side. لازم شيء تحققه عشان تحصل على نيوروكيميكال. باختصار مخك يشتغل زي كذا، تحصل على شيء قيمته عالية يعطيك إفرازات تريحك. فكل فترة ثانية مخك يحدد قاعدة أساس يبني عليها سعادة وتعاسة. يعني لو رحت عند شخص حصل له شلل قبل أكثر من سنة وسألته ها يا أبو حميد كيف مستويات السعادة عندك؟ بيقول لك الحمد لله والله طلعنا الشاطئ البارح كان غبار شوي الأكل كان بارد. تقول له لا أنا أسألك عن رجولك. بيقول رجولي وش فيهم؟ إنهم ما يتحركون. لا رجال الحمد لله على كل حال، وش تبغاني أبكي عليهم باقي عمري؟ رجولي ما تشتغل لكن هذه باقي تشتغل، تبغاني أصفك؟ الهيدونيك تريدميل نافع جدا في التغلب على الحزن، مع أن ضرره كبير للي حياتهم سهلة. طيب إذا كنت تقدر تحصل على كل شيء تحتاجه في الوقت اللي تبغاه، وش بيصير لك؟ بتكتئب، لأن المستوى الطبيعي هو أنك تحصل على كل شيء تبغاه على طول، فما في شيء يسوى أنه يسعدك. لا تأخذ كلامي أنا لأنه صعب التصديق. شوف المليارديرية اللي ما يشتغلون يستميتون عشان يحصلون على شيء له قيمة، سيارة مرصعة بالجواهر والزمرد، جوال ذهب 24 قيراط بألماس أزرق، متعذبين وهم يدورون شيء له قيمة، لأنه من كثر ما هو سهل عليهم الحصول على الأشياء ما عاد لشيء قيمة. لو تفكر فيها أسوأ شيء ممكن يصير لك أنت شخصيا بجسمك ومخك اللي الحين أنك تدخل الجنة، وبتتفق معي أول ما أشرح لك ليه. في الواقع أسوأ شيء ممكن يصير لك أنك تدخل النار لأن فيها عذاب، لكن ثاني أسوأ شيء ممكن يصير لك أنك تدخل الجنة. وبنتكلم فيها من ناحية الديانة الإسلامية. الكائن البشري الجسم فيزيولوجيا اللي يدخل للجنة ما هو بجسمك، هذاك جسمه عالق على 33 سنة للأبد، ما يحتاج دورة مياه، ما ينام، مخه ما يعرف شيء اسمه غل أو حسد أو حقد أو شبع. وعشان كذا الجسم والمخ اللي بيدخل للجنة بيعرف ينبسط لأنه ما يعرف تشبع من الشهوات. لكن أنت لو حصلت على كل شيء تبغاه في الوقت اللي يعجبك راح تكتئب. أضف لذلك ما في موت في الجنة، فلو مخك اللي الحين دخل بيصير مكتئب إلى الأبد. كلامي يمكن صعب تقبله لكنه يعتمد على آخر الدراسات في علم النفس والفيزيولوجيا. كلنا مصابين بالعمى بسبب الشيء اللي مركزين نظرنا عليه. تذكرون مقطع اشتهر قبل اليوتيوب يطلب منك تحط كامل تركيزك عليه وتحسب عدد المناولات بين اللابسين أبيض، مدته دقيقة، وبعد ما يخلص تقول 15 ولا 16 يقولون لك صح بس شفت الغوريلا؟ تقول لهم أي غوريلا؟ يعيدون لك المقطع وتشوف رجل لابس لبس غوريلا كامل يمشي من جهة واحدة يطبل على صدره ويطلع من الجهة الثانية. والله لو جلست تفكر في هذه التجربة 3 ولا 4 سنوات ما توفيها حقها. انتبه على ما تركز عليه لأنه بيعميك عن باقي حياتك. وبما أن فائدة الفلوس العظيمة ما يختلفون عليها اثنين، يمكن تعميك عن باقي الحاجات الأهم في حياتك. الفلوس ما هي بأهم شيء وانت تعرف الشيء هذا. لو أقول لك بعطيك 1,000,000 لكن بقص يدك اليسار، بتقول لي الله يجعل إيدك بالكسر فكني شرك. يا سيدي هل تفضل يكون معك 100 ريال وعمرك 19 ولا معك 100 مليون وعمرك 90؟ كلنا عارفين الفلوس ما هي بأهم شيء لكنها معميتنا من كثر ما احنا مركزين عليها. كلام الرئيس التنفيذي الأرامكو عن المدراء المستقيلين من المناطق النائية والله العظيم أنه باقي في بالي. يقول إنه جلس معاهم وسألهم تبغون زيادات في الراتب؟ يقولون له لا اقبل استقالتنا لو سمحت. والسبب واضح جدا، في دراسات مثبتة وكثيرة ومجربة مرات ومرات ومرات على أن لو كان معك فلوس كفاية أنك تدفع فواتير الحياة المتوسطة العليا، الزيادة من الدخل يزيد 0 في مستويات السعادة حقك. الرقم التقريبي هو 20,000 ريال بالشهر. يعني مستويات السعادة حقتك بترتفع من دخلك ضعيف ألين ما يوصل 20,000، بعدين تثبت ألين ما يوصل حدود 50، بعدين تبدأ تهبط مرة ثانية
سلبا زي ما ذكرنا أول. لا تحسد أي شخص على راتبه وأنت ما تعرف وش ضحى فيه عشان يحصل عليه. مرمي بالصحراء 20-25 سنة، أعياد ومناسبات فاتته، لقطات مهمة في حياة أبنائه وبناته ما لحق عليها. والأسوأ لما تكون صغير من دون مسؤوليات، من أنت متزوج وتنعطى مبلغ كبير. أنت شخص نادر لو قدرت تحافظ على فلوسك وما صرفتها في سفرات ولا جيات ولا الأسوأ مخدرات. لأن لما تكون محبوس ما عندك أهداف حقيقية لحياتك ومعاك فلوس، شبه مؤكد أنك بتضيع. إن الشباب والفراغ والجدة مفسدة للمرء أي مفسدة. في ناس يا بخته إن ما معاه فلوس، محظوظ جدا، لأن لو شخص مدمن ما معه وظيفة قبض مبلغ كبير، نسبة أن نحصله طايح على وجهه في أحد الشوارع ومخدرات في عروقه نسبة عالية جدا. أنا مو جالس أقول إن كل فقير معناته إنه صاحب مخدرات فلا تساعده، أنا قاعد أقول إن لا تكون ساذج إنك تحسب إن كب الفلوس على الناس معناته إنه بيحسن أوضاعهم. حمل الناس من الفقر يحتاج شغل كثير من تدريب وتدريس وإعادة تأهيل، وإحنا مستفيدين من قدراتهم في حال تطوروا. ما تدري كم عبقري بيطلع لك من عائلة فقيرة. يزيد إنتاجيتنا كبشرية، عندهم محفز للعمل الفقراء. فلما تتصدق حاول تعطي الجمعيات المهتمة بإعادة تأهيل وإيجاد وظائف للفقراء. أعطي الرجل سمكة أطعمته اليوم، علم الرجل كيف يصيد السمك أطعمته باقي عمره. ما في أحد عندنا في الخليج يموت من الجوع، لا مواطن ولا أجنبي. وأنا أقول لك ليه. لو نزلت للشارع غسلت سيارتين شغل 40 دقيقة تأكل قوت يومك. تقدر تشتري صحن رز جايك من شرق آسيا، نص دجاجة جايتك من البرازيل أمريكا الجنوبية، عصير جايك من أوروبا، وفاكهة جايتك من أفريقيا. قيمتها 17 ريال، أقل من $5. في تاريخ البشرية ما قد عشنا في عصر زي هذا. لو استشعرت النعم المنصبة عليك بفضل العلوم والثورة الصناعية والنظم الاقتصادية ما قلت أنك مطفر. ما عرفنا إلا بطون مليانة وغرف مكيفة. الله لا يغير علينا. ولت أيام ما كانوا أخواننا في السودان يرسلون لنا مؤونة وقمح. اسألوا أجدادكم كيف كانت الحياة قبل 50-60 سنة هنا. جوع وفقر. الحين مشكلة السمنة أعظم بكثير من مشكلة الجوع عندنا. الفلوس لها فضل وأكيد لها منافع كثيرة، لكن ما تتقارن بحاجات أهم في الحياة: الصحة، الأهل، الأصحاب، النفع للمجتمع. شوف، إذا بتاخذ فائدة واحدة بس من هذا الفيديو فأقشع عمى الفلوس المحطوط على عيونك. وإذا جاك أحد يقول لو كان معاي 6 مليار بكون سعيد باقي حياتي، قل له لا يا حبيبي، غلط. أنت ما تعرف عن إيش قاعد تتكلم ولا بنسبة ضئيلة. أساسيات كيف مخك يشتغل ما تعرفها. يا أخي وش يخليك تعتقد أن في حال حصلت على كامل متطلباتك الاقتصادية من دون معاناة وتحدي أنك راح تكون سعيد؟ إيش رأيك لو قلت لك أن أكثر شيء أنت جائع له هي الصعوبات والتغلب على التحديات؟ حياة بأكل لا نهائي ونوم من يبغاها؟ هذه حياة تعرضها على خروف في زريبة عشان يجلس مرتاح وسمين اليوم ذبحه. ما تليق فيك يا أخي، ما تليق بإنسان يبغى يحقق أهداف ويبغى يكون لحياته معنى. شوف لك سلم تتسلقه، خذ مشكلة بمجتمعك وكرس حياتك لحلها. حتى من ناحية أنانية بحتة هذا أكثر شيء بيسعدك. ابدأ اليوم بالاستثمار وصناعة ثروتك. استثمر في مخك، ما في ثروة أفضل منها. بعد 3-5 سنوات أخوياك والناس اللي بعمرك ما بيمديهم يلحقونك لو سووا اللي سووا، والفرق بتوسع يتوسع يتوسع. بعد 15-20 سنة تصير أسطوري متسلق لقمة السوشيو ايكونوميك لادر، ونفعك على شريحة كبيرة من الناس. تقدر تعيش بالضبط الحياة اللي تبغاها والجميع يثني عليك ويفخر فيك. الشباب يبغون يصيرون زيك، البنات يحلمون بأحد مثلك. على الأقل تكون مقنع لزوجتك المستقبلية بدل ما تحس أنها تزوجت بقرة ما يعرف يتصرف تورطت معه. تحسب أني جالس أعطيك أحلام واهية ولا أمل فارغ؟ فدي التعليم الذاتي موجود، طبق النصائح اللي فيه 5 ولا 6 أشهر، شوف الفرق. لا شميت رائحة النجاح والله العظيم أنك بتصير زي سمك القرش لا شم ريحة دم. خلاص النجاح بيسري في عروقك، وكل المصاعب اللي بتقابلها في حياتك بتخليك أقوى وأقوى وأقوى. أتمنى لك حياة مليئة بالمصاعب المقدور على حلها، أنت قدها وقدود، مليئة بالمعنى والأهداف النبيلة. إلى أن ألقاكم في المستقبل المشرق بإذن الله. عمر جبران يودعكم.